آلاف الدولارات بالنسخة الجديدة من تيك توك. السلام عليكم ورحمة الله. طبعا في تيك توك نزلت نسخة جديدة اسمها تيك توك آسيا. عندي هنا، عندي التيك توك الأصلية وعندي تيك توك آسيا. تمام يا أخوان، هسا فيها هاي الميزة، فيها ميزة جديدة نزلت اللي هي بنروح على ثلاث شرطات، بعديها بنروح على أدوات المبدعين، بعدها بنروح تحت بنلاقي هنا برنامج حوافز الألعاب، بنفوت على برنامج حوافز الألعاب. طبعا أرقام خيالية بتوصل ل50,000 دولار، كل ما هنالك. طبعا الآن، مثلا على سبيل المثال هذا الفيديو الأرباح المتبقية هنا عندك 440 ألف لسه، دولار ما شغلوا، لسه جارية. إجمالي الفيديوهات 8000 فيديو بس اللي تم نشره على الرابط. طبعا لكل 1000 مشاهدة بتأخذ 8 دولار، هي على المشاهدات. لكل مشاهدة، لكل 1000 مشاهدة عندك، يعني بتنزل فيديو عندك، أي فيديو عندك، طبعا مش شرط، بالوضع الطبيعي، يعني بتنزل الفيديوهات اللي عندك الطبيعية، أي فيديو بتنزله عندك، بس بتحط الرابط تبع اللعبة هاي، كل 1000 مشاهدة بتاخذ عليها 8 دولار. أنت وحظك، شو عندك فيديوهات بتجيب آلاف المشاهدات بتاخذ عليها فلوس، بتوصل الأرقام لآلاف الدولارات شهريا. وهاي الميزة نزلت جديد طبعا، النسخة موجودة عندي APK مش موجودة طبعا على البرنامج. طبعا هاي اللي بدي يشوف النسخة، طبعا هاي النسخة الأصلية عشان ما حدا يجي يكذب. هاي نسخة التيك توك الأصلية، تمام، هاي نسخة التيك توك الأصلية، وهاي نسخة الآسيا، تمام. وبتقدر تفوتها من حسابك نفسه، طبعا شرط انه يكون الحساب أوروبي، يعني مش أي حساب بيشتغل، شرط انه يكون الحساب أوروبي. الآن حاب تتعلم كيف تعمل حساب أوروبي، حاب تتعلم هاي الطريقة كاملة وتشتغل عليها، فوت عندنا على اللايف وتعلم هاي الطريقة كاملة، وإن شاء الله بتطلع من عندنا راضي بإذن الله تعالى. وشكرا.